السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اليوم ان شاء الله نوريكم واحد الكيكه ديال الحامض والفاني كتجي زوينه. هانتوما غتجربوها غير بيضه وحده، بيضه المهم السكر عارفين القياس والزيت وكلشي بدقه وحده ودانون، كلشي درتو في الخلاط الكهربائي، طربت كلشي صافي. ديك الساعه زدت الدقيق وزدت واحد 2 معالق ديال الشوفان صافي ودرتو في الفران طابت، وها هي ما شاء الله كيكه غزاله. نتمنى يا ربي تعجبكم وتعتمدوها حتى نتوما.